Mesdames et messieurs, bonjour. كنقدموا لكم حسن شوا ومحمد الشعبة. غنبقاو ديما ناكلوا الشوا. الشوارع ما ياكلوا. عرفتي شاهد. انا شاهد. انا اخويا الناس كيسولوا فيا الدراري فين غبرت، ولكن عمرنا زينا لقيناهم مجموعين. هاد الدراري عالم بهم الله، خاصنا العيد، خاصنا العطريه، خاصنا الفاخر، خاصنا المغرب الشوايه، كامل خاصهم. خاصنا القنبه، نحاول يرميو حتى عاز الجعبه. زيد ها حسن، خاصك حسن. الحولي خاص. زيد. الحل وخاص. زيد، راك عالم بهم الله. كنخمو حنا ماشي باقي نهضروا باش نطالبوا ولا باش يعاوننا شي واحد، العون ديال الله. زيد، راك كله عالم بها الله. زيد. العيد غالي اخويا. زيد. كاين ثمن لا بزاف. ماشي كاين الثمن، كاين الشياط. درويش عيد زعما. ها. درويش عيد. ومع هادشي اللي كاين ما بالي عيد وتحاولي وش 80,000 باقي كيحبوا، خاصو يكوش تصدق وحق الرب والدار رشيد. السي محمد، دابا انت عمرك كله دزتي في الحوال. اه يا خويا. انت راك بيع وشرا قديم. خصنا مع والدينا. الحمد لله، دزتي في ايامات الخير. كيبان لك هذا العام العيد؟ بزاف، كاين واحد الثمن خيالي، ثمن خيالي، كاين واحد الثمن بزاف اصاحبي. اغلبية الناس ما كيبان لي الناس ما يعيدوش على الحساب. وكتب على 130، 140، ولكن اللي ما عندوش راه مسكين. شنو هو السبب؟ واش الحولي الله قليل؟ اعلم السبب، ما عرفتش. انت بيع وشرا الرجال كيما كان الغالبية موجودة في هي السوق. كانت داز من ديك ديال سميتو المشكل اللي كان من ديك ديال لانوك، كانوا شوية كانوا دخلوا دوك الحواله ديال الفحل. مليون و20، مليون و40، 160. صافي بنادم هو يجعر. الحولي ديال 140، 160، 170 كيكون بحال ولد الغنم. اما الحولي ديال العيد خاص 3000، راس السوق 4000. درهم بصح. خاصها خمسه. لا اخويا، وحنا نعقلوا كنا نشريو حوالي 24 قد شنو هو كبير. شوف الوقت دابا غادي كتطور دابا، فهمت؟ حنا غادي مع الوقت، لان دابا العلف غالي، السيكالي غالي، الباله ديال 80. ولكن شنو هو الاساس ديال هذا الشيء اخويا؟ والجفاف. هاد الحكومة الجديدة. ما دخلوا لا حكومه، الهضرة خاوية. لا، عندها دخل، هي عندها دخل، هي عندها دخل. ما كاين لا حكومة لا هي والو. عندها العام جا نهار لا. ديال لا. الجفاف. حسن، الحكومة الجديدة هي كون تدخلت ما غادي تخلي 4000 ريال الكيلو. وعلاش الحولي داخل ب 500 درهم من اسبانيا؟ كانوا ناقشوا هذا او الموضوع. وكيفاش كيوصل لنا حنا تحية للقناة الثانية اللي كدارت مباشرة معهم، عطاو معلومات بان الدولة عاطيه 500 درهم وبانه جايبينه ب 600 درهم، هي 1100 درهم. ها. وتدخل واحد السيد ما عرفتش شكون، قال لك بان كاين المصاريف وكاين الدواء وكاين ال bateau، كاين الغنم كتموت. لا بزاف، دري لها 65 درهم، 60 درهم بزاف. قاصح. ولا لا معقوله. راه هذا هو اللي كاين. ولكن واحد القضية كنشوفنا بعض المرات في شي فيديوهات كيتلاحوا في اليوتيوب، كاينين حواله فهمتي ثمن مزيان، ماشي كلشي غالي. حوليه، انا حضرت لها تباعت ب 3200 درهم، اقسم بالله بالدرجه. وكاين حوليه. حوليه خروف. وشحال كانت في الاول هذه كتباع؟ كانت 1400، 1500. ايوا ال double، هذا ال double الثمن. ودابا واحد القضية نقول لك يا رشيد، انت فاهم، افهم افهم. دابا كتدخل اللحظه، شوف حاولي دابا هنا الغنمي كيدير داير 90 درهم، كاع حنا نديروا ليه. بحال حنا باقيين في الدوزيام الاولى. ناقشوا حوار معاكم. كتمشي عند بزاف نديروا حنا 90 درهم غنمي، كتشري ملي كتدخل اللحظة و 200 درهم تاخذوا ب 200 درهم. نهار زاد اللحم خديتي 100 درهم وعايش بيني كيعيش بابو كيناقش، تا هو كيتناقش. خويا هذا هو. بحال كل سيمانه غادي يجيب 4 كيلو، 5 كيلو. وراه مرة مرة. مسكين، الله يرحم لها الوالدين، السيدة حسن فيها مدام. ابو العالمي، ابو العالمي. القضية الاولى ديما القضية الاولى حسن. الله يرحم الوالدين، واحد الشهادة لله. واش هادشي صافي؟ تحية للناس ديال الجباله. واش هذا بيليكي ولا ماشي بيليكي؟ ناري. الله يرحم الوالدين. بحال هذاك اللي قالوا زيادة في الرزق. زيادة في الرزق. والله العظيم المشاهدين الى بيليكي عايش مخفوفي. وديما المشاهد كيمشي للقليه الاولى، على القليه الاولى من الله كيدير با العالمي الزيت، هو كيمشي ياكل داك القليه الاولى مطور. هذه شهادة مع الخو رشيد. هذه زعما باش تعرفوا. دابا انت بحال بالنسبة كتهز بيا. الواقع ماشي الواقع تدخلت عليك الله، الواقع تعرف الواقع. وعايش بيليكي نقول لك يونس الله يرجع لك. يسكسك يا حسن، يحيد لك الحجر. وصحيح عليا، والله الا صحيح عليا والله. بيني وبينكم والله الا توحشنا ذاك المجمع ديالكم، المجمع الزين. ذاك اللمة الزينة السي محمد. ما بقاش. ديال الشوا. كون رجعتوا عاوتاني فرحتونا بشي فيديو جديد ولا. نعم ابو العالمي، تعال ابو العالمي، مرحبا. كاميرا مالك كيخلص راه قاروني يا خويا، يجي يمشي يلاه شنو نصوروا. عندما عليكم مقلوب علينا. كاميرا مان هذا. شي مرة شي مرضيش من المشاهدين حن فينا، اما الكاميرا مكمل. تحية من هذا المنبر الحسن، حسن كاميرا. لا هذا لا اسمح لي، خلينا نهضروا. هذا فيديو زوين، هذا فيديو زوين، هذا فيديو زوين فيه. حسن خويا كيشوفنا يوم. بالعلامي جا حيد مالك بالعلامي. السلام عليكم. عليكم السلام. والبارح سيدي جا client كيطلع عندي هنا، client حط الموتور هنا. اييه. قالوا حيد الموتور ديالك من هنا. ها. وال client ال moteur ديال من؟ ديال ال client. لا يوقف الموتور، من حقه، من حق ال client يوقف الموتور. سنة client. صافي لا. جا هذا قال له حيد عليا، حيد الموتور ديالك من هنا، كيدوي بواحد الهضرة. بحال المحل ديالو. لا واخا يكون المحل ديالك ما ديرش بحال هكاك. يخضر مال. جيت انا قلت له اسكت، قال لي لا تقول لي شي، لا تدويش معايا بحال هكا. قلت له يا بغيتي تحيد الموتور سير هزو ليه وديه وحطو وما تدويش مع ال client بحال هكا، عندك الربح معايا ماشي معاه هو. واش ال client كيجي ياكل عندنا كيعطينا 20 درهم نجريو عليه؟ لا واخا يكون ناخذ ديالو كاع. لا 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 فهمت، دابا ال client كياكل وما كيشيطش. حسن خاص اللي تشد خاصها دوز عنده. صافي صافي كان صادرو. دابا خصني نعرف هذا والله تمشي فيها، خصني نعرفها كيفاش. لا با العالم حيت تنسى التعادي. راه حسن ما ساهلش. دوزتي غير انت. تحية با العالم التعداوي. كتجبد الصعب تاع حسن دير المشاكل. شوف والله. كان عالمي الله يرحمه. صح سكو دا. تحية للشباب المحمدية، عندك سير على الله. الشاب خرجوا في البنات الصباح. راه خطر. شوف قال الراجل والله تمشي فيها بحال معمرني. واش عندك الدولة في يدك يا حسن؟ الدولة في يدك. تما تسقيط. ولكن شنو المشكل عندك مع داك ال client دابا؟ هو الموتور. قلتي حيد الموتور. ما بقاش يجي، قلت والله ما عليه ما بقاش يجي، شنو السبب؟ صافي. علاش عطينا واحد المبرر، عطينا السبب. المحل ديال السيد حسن كيسكت عطلو مصاريف. صحيح عليا. كيطفي لك كيطفي. الواقع وانت ما عندك حتى شي علاقة بهذا المحل، هاد السيد plaisir منه كيدخل لك البلاكه، plaisir منه كيعطيك الكرسي، plaisir منه كيوكلو. كيوكلك ويشربو. كيذوقك، plaisir منه كيجي شي client كيعطي مسكين النمرة، plaisir منه مبرسطي، ومع ذلك كتجي كتجري لي على ال client. اش من الربح دابا عنده؟ وحسن عطينا واحد المبرر. خلي اخويا داوي هاد السيد. ولا ما عطينا مبرر. عطية خاوي خاوي. عطينا واحد المبرر وبالشهاده ديال مول المحل. انا ما قلتش دابا عطينا واحد المبرر اش كتجري لي على ال client. خلينا ما واحد المبرر. رجع للحولي، ما الحولي يا حسن. كتقلب على البلا او البلا واعر عليك، كنقول شحال من مرة كنقول سوق راسك البلا واعر عليك وكتقلب عليه. يلا نقول الكلمة. دابا داير فيها هو الصبح. ما كنت والو. نعم ابا العالمي. صاحبي فعلا كتبغي لي الخير. الله يرحم الوالدين. بغي لي الخير. زيرو محنو. يدفلو. ودعوي البلاد. انت شحال قول لي نشرح عليه شنو بغيتي ديري؟ وتشطرت عليه بصح. لا حسن لا. وعدتي ما توعدت. كحلتيها بدا حسن. وعدتي ما عرفت. كنتناقشوا كان مجرد نقاش 45 دقيقة مباشرة معكم ولا ما عرفت. انا ما عرفت كان رب العالمين داير بك شكاية. انا قلت الراي ديالي. اخوان نرجعوا للحوله باش في نفس الوقت. معلم. باغي تفكرني انت بالحول. خلي. حاولي. تمزور الحولي مع قبك. الحمد لله بلي مسكين حسن مزير كنا نفكوه شوية. حسن شي ما صحاوش. راه ماشي واحد 1000 درهم حاولي بها. شي كيضحك شي كيضحك. معجبين. راه ما كيعرفش يجاوبك. قلت والله يا خويا راه كيحكر عليا، واش غندير ليه؟ انت تسرك. انت تسرك يا خويا. او جبد لي الصداع معك يا حسن. واش جبد؟ حسن رجع باش كلمة لصحابك وخوك. كلمة البيد وشدي طول وخصني خلي عندك ساهو. والله ما يتخزن ما يتلاح هذا. خلي طول وخصني ساهو زيد لي على الاخرين. زيد. الارشيف. بزاف رشيد. لا كلمة حق لا. كيمشي للدار كيمونطي ما كيعجبوش. قلت لي علاش؟ قلت لي ربما دابا حنا طالع كتشوفنا يوميا. علاش كنشوفكم طالع يوميا؟ لك في راسك، ولكن كاين ناس ساكنة في الغربة. اسمح لي. الجالية في برا. اسمح لي، لا، هذا اسمع. هادشي ما غاديش يشوفونا. خليني، الله يرحم باك، هذا موضوع زوين، هذا موضوع زوين جبتو اليوم. والتسيير. كتدوي في الخاوي. اسكت اسكت، صافي، الواقع هو. كتدوي في الخاوي، عندك علاش كنظن شي فيديو تا سيدي هذا خلي الناس. خاويه. والناس ما غتسمع صوتنا. وكاين عنده متابعين. الشاب خالد. حمدك الولد كيمشي للدار. ما عجبنيش. ربع ساعة ونص ساعة ويمونطي غادي حسن. راه ما فيديو ما هو. لا، هذا فيديو زوين ديال اليوم. حسن، دابا انت كتشوفنا يوميا وكنبركو معاك عداد. يوميا، ما حنكون كنت ريتي فينا. ثلاثة الفيديوهات اللي مصور معاهم معجبون صحيتي. مع بابا العالمي. با العالمي. الجامع، شي كلمة صحاب. تحية للمشاهدين، تحية للجاليه المغربية داخل المغرب وخارج المغرب، الله يحفظكم. سيدي محمد، احنا قطعنا الهضرة. سيدي محمد، الله يحفظك، الله يسر امركم. اللي عنده شي مريض الله يشافيه، شي مجنون الله يطلق سراحه، اللي عنده شي مشكل الله يفك خباله، الله يحن عليكم وعطفوا علينا. راه العيد هذا راه قضية بركه. حسن. راه العيد بالسلامه. كلمة صحابك وخوتك. تحية للمشاهدين داخل الوطن وخارج. كثير يا لا. تحية للمشاهدين. كيفطر حتى 1:30، هذا كيفطر كيدير فطور وكذا. لا، دابا علاش باقي ما اللسان ما تطلقش؟ حيت باقي ما بداش القضية الاولى، كيتسنى با العالمي يحيد داك البطاطا ويدير السردين عاد ياكل معاه. العالمي يعطيه الحمراء 3 ايام على با العالمي، القضية الاولى ما تعطيهاش اليوم، قطع عليه القضية الاولى، قطع عليه اليوم. تحية للشباب وتحية ل les fans اللي كيحبوا. تحية لحسن الكاميرامان. اخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، الله يحفظكم. وتحية لخويا عبد الله ايت سيبل من هذا المنبر، با هشام. الشيخ هشام اللي في امريكا، اختي اللي في فرنسا، اختي سميتها اللي كانت كساتني سميتها. حكيم، حكيم، سي حكيم. ها ساتني وصيفطات ليا والله. حنايا. لاش حنايا والعزو قسموه معايا، الناس عزوني بمرتي، خدا الباي ديالها، وحق لا اله الا الله رشيد الطعام، اقسم بالله الطعيمه الا خدا الباي، الناس عزوني صيفطوا لي خدا من العزو. دخل معك شريك. انا ميسال لي مرتي. وخاشي وجهه. اقسم بالله، قسمت لك بالله. يلا الخوت، الله يرحمها مسكينه في هذا النهار. آمين. ويرحم جميع امه محمد. السلام عليكم. كلمة المشهوره، فاصل. ونواصل. دير الفيديو وخصني نخليه.